يا الله، أريد أن أحيا حياة كاملة حتى إذا اشتعل رأسي شيبة لا أخجل ولا أسارع في تخبئته، وكلما اصطبغت شعرة من رأسي أريد أن أبتهج وأزداد شوقاً إليك، أن أكون بنقاء شعراتي البيضاء، ألا أزداد إلا حكمة ونقاء ورضا. أريد أن ألتقيك شوقاً وحباً ورضا، لا خوفاً وهروباً. أريد أن تأخذني إلى جوارك وقد حققت كل ما أتمنى وعشت ما يكفيني، ألا يفنى عمري ساعية خلف ما لم يكتب لي. أنقذني يا الله، علمني الرضا بما قسم لي، علمني الصبر، علمني كيف أحيا راضية قانعة ممتنة وممتلئة بالحياة. علمني كيف أحيا، ألهمني معنى الحياة الكاملة ثم ارزقنيها، ثم بعد هذا وذاك لا تجعلها يا الله أكبر همي.